أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه ربه اليقين. اللهم اجزه عنا وعن أمتنا خير ما جازيت به رسولا عن أمته ونبيا عن قومه، آمين يا رب العالمين. أيها الأحباب الكرام، نحمد الله تعالى على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في ديننا وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا علما. فحديثنا إن شاء الله تعالى في هذه الحصة وما بعدها سيتمحور حول الأخلاق الحسنة لأهميتها في ديننا ولعظم شأنها في ميزان الإسلام. فلما كنقولوا الخلق كنقولوا السجية والطبع والمروءة وأيضا الدين، لأن الأخلاق جزء لا يتجزأ من الدين، فمن زاد عليك في الخلق زاد عليك في الدين وفي التدين. إذا الأخلاق كيعطينا واحد الصورة حقيقية ديال الإنسان، يعني الشخصية الباطنية فيه، لأن الإنسان عنده واحد الصورة ظاهرية اللي كنشوفوها بطبيعة الحال كالجسد والسمع يعني والأذنين والوجه واليدين، والأخلاق كيعطينا الحقيقة ديال هذا الإنسان في التصرفات وفي السلوك. إذن فالخلق حال في النفس راسخة تصدر عنها الأفعال من خير أو شر من غير حاجة إلى فكر وروية. يعني كتصدر واحد الأفعال إما خيرة أو شريرة، وكتكون في الغالب تلقائية، يعني أن الشخصية ديال الإنسان تكونت بفعل التربية، بفعل البيئة، بفعل أشياء كثيرة. فكنقولوا الخلق الإنسان كنحكم عليه بشكل عام، إما أن يكون يغلب عليه الخير كنقول هذا الإنسان خير في أخلاقه، وإذا غلب عليه الشر أقول إنسان شرير. إذن الأخلاق أيضا هي علم موضوعه أحكام قيمة تتعلق بالأعمال التي توصف بالحسن أو القبح. وهذه الأخلاق منها ما يكون طبيعيا، يعني طبيعة في الإنسان، بحال شي واحد مثلا نقولوا سريع الغضب، يعني الطبع فيه أنه كيتقلق دغيا، إذن هذا كيكون طبع، وقد يهيج بأدنى سبب، أقل شيء كينفجر وكيتقلق. أو مثلا إنسان كتلقى الطبع ديالو خواف، أدنى شيء يخيفه. إذا كاين شي حاجة اللي كتكون من الطبع ديال الإنسان، وبطبيعة الحال ما خصوش يستسلم لهذا الطبع، لأن خص إلا كان هذا الطبع يعني سيء فالمفروض أن يحسنه شيئا فشيئا. ثم كاين واحد القسم في الأخلاق يستفاد بالعادة والتدريب. إذن كاين شي حاجة كتكون طبع في الإنسان، وكاين شي حاجة هي مكتسبة. يعني كيقدر الإنسان يبدل هذاك السلوك وديك التصرفات عندما يفكر. لما تيفكر في الحالة ديالو تيقول ودي هذا الشيء عندي، هذه خايبة، هذه القضية خصني نحاول مع راسي باش نحيدها. أو لو واحد الحاجة زوينة ما عنديش طبع، خصني نحاول نجتهد باش تولي
طبع فيا. إذن كيبدا يحاول حتى كيولي ملكة فيه، حتى كيولي جزء من الشخصية ديالو. إذن كاين شي حاجة اللي كتكون من الصغر طبيعة في الإنسان، وكاين شي حاجة هو كيكتسبها، إما كتكون مزيانة أو كتكون خير. ولما كنتحدثوا على السلوك هو سيرة الإنسان ومذهبه واتجاهه. كنقول فلان حسن السلوك أو سيء السلوك، يعني ما يتخذه منهجا ومذهبا وسيرة في حياته. إذن والسلوك عادة هو عمل إرادي، يعني الإنسان هو كيختار مثلا باش يكون كذاب، ولا يختار باش يكون صادق، ولا يختار باش يكون بخيل، ولا يختار باش يكون كريم ونحو ذلك. إذن فهي أفعال مكتسبة يستطيع الإنسان أن يغيرها. إذن اتضح أن الخلق حالة راسخة في النفس وليس شيئا خارجا مظهريا. إذن فالأخلاق شيء يتصل بباطن الإنسان أي بحقيقته، ولا بد لنا من مظهر يدلنا على هذه الصفة النفسية، وهذا المظهر هو السلوك. إذن السلوك هو اللي يخرج هذيك الحقيقة الإنسان لبرا. إذن كيكون واحد الأخلاق في الإنسان، ولكن باش كنعرفوا هذيك الأخلاق ذاك السلوك لما كيتصرف تصرفات حسنة هذه المرة، وتصرفات حسنة مرة أخرى، وتصرفات حسنة مرة أخرى، كنقولوا هذا عنده خلق حسن. ولما كيبدا يتصرف تصرفات سيئة كنحكموا على الخلق ديالو بأنه سيء. إذن الخلق بشكل عام هو واحد الشخصية الداخل في الإنسان، ولكن السلوك هو اللي كيبين لنا يعني الحقيقة ديالها، واش هاد يعني الأخلاق جميلة أو قبيحة. بطبيعة الحال ديننا الحنيف حث على الأخلاق الحسنة وبين لنا الفضائل ديالها العظيمة والجليلة. فالخلق الحسن يرتبط بالإيمان، على قدر ما يكون الإيمان راسخا، وعلى قدر ما كيكون الإنسان في واحد درجة عالية من الإيمان، إذا كان هذا الإيمان صحيح لا بد أن يثمر خلقا حسنا. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. تيقول لك الإنسان إذا كانت الأخلاق ديالو يعني كيأدي الفرائض ديالو، كيبعد على الحرام، ثم الأخلاق ديالو طيبة، هذا فيه واحد العلامة على أن الإيمان ديالو راه الحمد لله إيمان بخير. وثاني العكس نفس الشيء، يقدر الإنسان هو كيصلي تيبعد على الكبائر، ولكن السلوك ديالو الأخلاق ديالو سيئة. إذن هذا السوء الأخلاق يمكن يكون علامة على أن الإيمان ديالو راه ناقص. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. إذا الإنسان يمكن يوزن راسه، يشوف واش الإيمان ديالو قوي ولا ضعيف من خلال ديك الأخلاق اللي كتخرج منه. إلا هو مزيان في العلاقة مع الزوجة ديالو، مع وليداته، مع الجيران، مع الناس اللي كيخدم معاهم، مع كذا، إذن هذا دليل على خير. وإلا كان سيء في هذه العلاقات فخص يعرف راسه بأن ذاك الإيمان عنده راه يعني ضعيف. إذن هذه المزية الأولى نتاع الخلق، أنه ميزان، وأنه مرتبط بالإيمان. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. ثم الخلق الحسن هو سبب من أسباب جلب حب الناس ومودته. يعني الإنسان إذا كان عنده خلق حسن
كيكون محبوب، وتيكون الناس كيرغبوا في المعاشره ديالو، في المعامله ديالو، يعني تيكون يعني مقبول عند الناس. ولكن اذا كان سيء الخلق هذا يعني كيجعلهم كينفروا منه ويبتعدون عنه. ولهذا من كان خلقه حسنا فهو سيكون أقرب من النبي صلى الله عليه وسلم مجلسا يوم القيامة. إذن ما تكونش هذا غير محبوب عند الناس اللي كيعيش معهم، وإنما أيضا سيكون محبوبا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. إذن من كانوا على خلق حسن فهم محبوبون لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم قريبون منه مجلسا يوم القيامة. وثم هذا الخلق الحسن كيجعل المسلم من خيار الناس مطلقا. إذن واحد الميزان باش كنوزنوا به الناس هو بهذا الخلق. إذن الأكرم عند الله هو الأتقى، ولكن الخيار في الناس هم أحاسن الناس أخلاقا. لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. إذن فحسن الخلق كيعطي الإنسان واحد المنزلة عالية في مجتمع المسلمين. ولهذا كما قال الشاعر: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. يعني الأمم كتفوت القيمة ديالها الحضارية بما معهم من أخلاق. نهار كتنهار ديك الأخلاق ديالهم ما كيبقاو يساويو في العالمين شيئا. إذن فبالأخلاق تتكون المنزلة ديالهم عالية عند الله سبحانه وتعالى. وثم الخلق الحسن من أعظم القربات ومن أجل العطايا والهبات. يعني اللي كرم الله سبحانه وتعالى بالخلق الحسن فقد أكرمه بخير كثير. الله أكبر.
قلنا الخلق الحسن من أعظم القربات وأجل العطايا والهبات، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. إذن كلنا يود ويتمنى أن تثقل حسناته على سيئاته، والنبي صلى الله عليه وسلم كيرشدنا في هذا الحديث إلى ما يجعل حسناتنا ثقيلة وراجحة وسببا من أسباب رضوان الله ودخول الجنة. إذن من هذه الأسباب هذه الأخلاق الحسنة. إذن نعود هذا الحديث هذا: ما شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. إذا الإنسان لما كيتكلف وكيجاهد نفسه باش يخلصها من ديك الأخلاق السيئة ويربيها ويدربها على الأخلاق الحسنة، خاص يحس بأنه كيعبد الله وبأنه كيجاهد النفس ديالو، وهذا الجهاد ما غيضيعش، إنما ينال به منزلة ودرجة رفيعة وتثقل يعني حسناته بهذا الخلق. بل إن الخلق الحسن يضاهي العبادات المحضة، فكما جاء في الحديث: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. يعني أن هذا اللي عنده الأخلاق الحسنة يقدر يكون عنده نقص، يلا كيكتفي بالفرائض مثلا، عنده نقص في النوافل، عنده نقص في قيام الليل، عنده نقص في الصيام، ولكن بهذا الخلق الحسن يدرك مرتبة القائم الصائم. إذن بالخلق الحسن يدرك المسلم درجة الصائم ودرجة القائم الذي يقوم الليل، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. وهذا الخلق الحسن اللي أعطاه الله ليه وكرم الله سبحانه وتعالى به، فهو خير من الدنيا وما فيها، خير من الدنيا وما فيها أن يظفر الإنسان بهذه الصفة، صفة الخلق الحسن. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمرو رضي الله عنه: 4 إذا كنا فيك فما عليك ما فاتك من الدنيا. قالوا: إلا دركتي هاد 4 ما تحصل حتى على حاجة، يعني ما فاتك شي حاجة مهمة في الدنيا، غير هاد 4 كافي. أشنو هما هاد 4؟ حفظ أمانة، أنك تحفظ الأمانات، يعني هذا خلق، حفظ الأمانة. وشنو أخر؟ وصدق الحديث، الإنسان ما يكذب ويتجنب الكذب، وخا يوسوس ليه الشيطان يقول له إذا صدقتي قد تهلك، راه إذا صدق إن شاء الله تعالى تكون النجاة، ومع الكذب يكون الهلاك. إذا شنو هما هذه 4 هذه؟ حفظ الأمانة، والثانية صدق الحديث، والثالثة هي جامعة لما قبلها: وحسن خليقته، بشكل عام يعني أخلاقه حسنة، وحسن خليقته، وعفة في طعمه، يعني أنه عفيف في طعامه فلا يقرب الشبهات ولا يقرب الحرام.
لأن لما كنقولوا العفة كتكون في اللسان، والعفة كتكون في الفرج، والعفة كتكون في البطن. الإنسان يكون عفيف في لسانه فلا يتكلم فحشا، ويكون عفيفا في فرجه فلا يقرب الزنا ولا يقرب الفواحش ما ظهر منها وبطن، ويكون عفيفا في طعمه، إذن فيكتفي بالحلال. شوف الإنسان إذا كرم الله تعالى بهذا الخلق ديال العفة فهو على أمر عظيم. إذا النبي صلى الله عليه وسلم شنو قال لهذا الصحابي الجليل؟ وقالها لنا احنا من بعد منه: 4 إذا كن فيك فما عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خليقة، وعفة في طعمه. هذه هي الأمور التي ينبغي للمؤمن أن يجتهد ويجاهد نفسه حتى يظفر بخيره. ثم بالخلق الحسن يحصل المؤمن جوامع الخير وجوامع البركات، يعني البركة تحل في حياته. هذه الجوهر التي فقدها الكثير من الناس، فقدوا البركة في جهوده، فقدوا البركة في أمواله، فقدوا البركة في أولاده، فقدوا البركة في أوقاته. إذن من الأمور اللي ترجع لك هذه البركة بإذن الله تعالى هو هذا حسن الخلق. إذن ففيه جوامع الخيرات والبركات، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: البر حسن الخلق. إذن أنت مأمور بالبر، إذن فما هو جوهر البر؟ جوهره حسن الخلق. إذن هذاك الباء والراء دائما كتدل على التوسع. لما تنقولوا البر يعني البراري، يعني السهول الواسعة والممتدة، بر. أو نقول بر أي القمح، لتوسع لحاجة كثير من الناس إليه فسمي برا. أو البر هو التوسع في الخير. إذا النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا يعني البر حسن الخلق. إذا من كان صاحب أخلاق فقد ظفر بهذا البر. ثم هذا الخلق هو وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جميع المسلمين. إذن فأنت بالأخلاق الحسنة كتنفذ وكتطبق واحد الوصية ديال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أن بعض الناس كيعجبهم غير ديك العلاقة السلبية مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني بمعنى ما كيبذلش واحد الجهد باش يعبر حقيقة على محبته النبي صلى الله عليه وسلم وعلى يعني ارتباطه به إيمانا وسلوكا وتصرفا. فقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل حينما بعثه إلى اليمن، بعثه واليا وبعثه قاضيا وبعثه داعيا إلى هؤلاء القوم، فمما قال له في وصيته: وخالق الناس بخلق حسن. وخالق الناس بخلق حسن. إذن فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يوصي أحب الناس إليه، ومن ثم يوصي الأمة بهذا يعني الأمر العظيم. إذن فالخلق الحسن ذو أهمية بالغة، لأن الله سبحانه وتعالى أمر به نبيه وأثنى عليه به وعظم شأن الرسول الأمين. إذا لما بغى الله سبحانه وتعالى يمدح النبي صلى الله عليه وسلم، باش مدحوه بالخلق. ما قالش القوام الصوام، لا،
قالوا وإنك لعلى خلق عظيم. وحتى النبي صلى الله عليه وسلم فاش بغى يلخص لنا علاش جات هذه الرسالة، علاش قال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. الناس عندهم واحد النصيب، كان في العرب كان الكرم وكانت الشجاعة وكان الغيرة على الأعراض وكان واحد المزايا مزيان، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم جاء باش يقاد هذاك الشيء اللي عوج ويكمل داك الشيء اللي مزيان. يعني أن الرسالة ديالنا بصلاتها وزكاتها وحجها وصيامها وأذكارها واستغفارها وقصصها وفقهها وعباداتها، علاش؟ باش تأثر في هذا الجانب. اشنو كنفهموا من هنا؟ كنفهموا من هنا أن اللي كياخذ الدين ولكن بلا ما كيحقق هذه الثمرة كيكون دليل على أنه لم يأخذه بالطريقة السليمة ولم يحقق المقصد منه. فالمقصد منه أن يظهر فيك، أن تظهر فيك الثمار، أن تظهر فيك الأخلاق الحسنة. فالله تعالى لما أراد أن يثني على نبيه أثنى عليه بالخلق، والنبي صلى الله عليه وسلم لما أراد أن يحدد لنا المقصد من الشرع كله، من هذه البعثة كلها، من هذا الكتاب كله، من هذه السنة كلها، من هذه السيرة كلها، الهدف هو هذه الأخلاق الرفيعة. لما نلقاو الأمة ديالنا الآن غالب عليها فيها الخير ولكن باقي غالب عليها الأخلاق السيئة، حتى إننا كنتعجبوا كنلقاو أخرى ربما بغير دين، ربما بدين منحرف، ربما يعني عندهم فساد في العقيدة، ولكن كتلقاو واحد الأخلاقيات يعني كتقول شنو هذا المشكل؟ إذا حنا عندنا واحد الدين الأصل أن يثمر هذا، إذا ما كيثمرش هذا الشيء راه عندنا شي مشكلة، عندنا شي مشكل في الفهم ديال الدين، ولا عندنا مشكلة في التطبيق ديالو، ولا عندنا شي حاجة ما كتمشاش. لكن نهار كيعطي هذا الدين كيعطي الأخلاق الحسنة تما كنعرفوا بلا الدين ديالنا صحيح، تدين صحيح. أما لقيتي الواحد ها الصلاة ها الجامع ها السنن ولكنه شر مع زوجته، شر مع أبنائه، شر مع جيرانه، هذا ما فاهم شيء الدين مسكين. شاد الدين مقزبتو تيشير به تيسحبوا راه شاد الدين ما شادوش بشكل سليم. إذن فلهذا قال الله تعالى النبي وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. ولما سئلت عائشة رضي الله عنها باش تلخص لنا أيضا أشنو الحالة ديال النبي صلى الله عليه وسلم، قالت فإن خلق نبيكم كان القرآن. يعني القرآن فاش غيتجسد في الناس؟ واش غيتجسد في قدر ما يحفظون، بقدر ما يجودون، بقدر ما يفهمون، بقدر ما يفسرون، بقدر ما يتكلمون؟ لا، يتجسد بقدر ما يؤثر القرآن في أخلاقه. إذا ما كيولي كيأثر في الأخلاق بمعنى ولا سلوك ولا أعمال ولا تصرفات، إذا كيكون نجح التدين، كنكون وصلنا للنتيجة. أما قبل داك الشيء باقي غير في المقدمات، باقي غير في المقدمات الممهدات. إذن فلهذا لا بد أن نعتني بأمر الأخلاق، لأن الخلق له شأن عظيم في الدين. فالخلق الحسن من أعظم الأساليب التي تجذب الناس إلى الإسلام وتجذبهم إلى الهداية وتجذبهم إلى الاستقامة. أحسن حاجة تجلب الناس للدين ديالنا هو التصرفات ديالنا، هو الأخلاق ديالنا. لكن ما كتكون الأخلاق ديالنا سيئة فإننا ننفر الناس، كنكونوا نصد الناس عن دين الله. إلا بغينا الأمم وبغينا العالم انتبه لنا وعاود رجع للدين ديالنا فما علينا إلا أن نجسد هذه الأخلاق. نسأل الله تعالى أن يحسن أخلاقنا كما حسن خلقنا، وأن يرزقنا العلم النافع، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعل